بسألك انت شو بيحب اول مولود يجيك، صبي او بنت؟ انا ما لي علاقة بالموضوع، لا بياخذ موضوع بنت ولا بياخذ موضوع صبي، ما لي علاقة لا بالصبي ولا بالبنت. والله لا يبعث لي اثنين. ما بتحب يجيك صبي اول ما مولود؟ بدي لا صبي ولا بنت. اذا اجاك بنت شو بتعمل؟ ما بتبرأ منها. ليش؟ لأن هيك. واذا اجاك صبي كمان بتتبرأ منه؟ ومنه. لا اله الا الله. عندك صبي او بنت؟ انا عندي بنتين. ايه بس انا مني هون. ما بتحكي معهم؟ ما بحكي معهم ولا بيحكوا معي ولا بحكي معهم ولا بحب احكي معهم ولا بحبوني ولا بحبهم ولا ليه ما بتحبهم؟ هيك هيك الله خلقني هيك الله. ما بتعرف الله؟ ما هو نعمة من الله البنات. ايه هن نعمة من الله إذا بعتهم. ايه بس أنا ما بحبهم. لو اجاك صبيان كنت حبيتهم؟ ما حبيتهم. ما أنت ما اجاك صبيان. ما يجيني ولا بدي يجيني، وإن شاء الله ما بيجيني. وهيك وأنا هيك طي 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 طي، أنا ضد الطبيعة. أنا ما بحب حدا، أنا بحب حولي، أنا حولي ما بحبه. سبحان الله.